والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى قال يا بشرى وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. لا فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
فصل لربك وانحر